أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سبحان الله.
اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وكان بالمؤمنين رحيما وسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. سبحان الله. إلى
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد
الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق